السنة فكرتنا مختلفة. نحن كل سنة نحاول ندور شيء يعني مختلف، شيء مغامرة جديدة، شيء ما مسوين، تجربة ما جربناها من قبل. يعني جربنا الصعود، جربنا الهايكينج، جربنا الهاسكيز، يعني كل سنة نحاول ندور لنا شيء جديد. هذه السنة قررنا أن نحن نجرب شيء مختلف تماما. بعد البحث والتحري والاستقصاء والسيرش في الانترنت وصلنا إلى أن ممكن نعمل رحلة مختلفة نوعا ما. جزيرة مهجورة ما فيها أي نوع من الحياة، بدون الأكل، بدون الشرب، بدون الماء إلا بقدر بسيط جدا. ندور أكل، نحن ندور شراب، نحن نوري ضوء، نحن نبني إذا احتجنا نبني شيء، نصيد. هذه الفكرة الأساسية من الرحلة، أن الواحد يعيش الحياة الطبيعية بدون الأشياء اللي تساعده عليها. في قوانين من البداية متفقين عليها نحن كمجموعة، ما نشيل أي شيء ويانا إلا التيشيرت اللي لابسينه والشورت اللي لابسينه. حاولت صراحة، خلنا على الأقل ناخذ معنا سليب باج، خلنا على الأقل ناخذ معنا خيمة. أبو أحمد كان رافض كل المسائل هذه. هالشيء الوحيد يعني شوف شنطتك شوف كبرها هالشيء الوحيد المسموح عندك. الحكومة مانعة كل شيء، حتى النظارة. ليش النظارة ممنوع في الجزيرة؟ ما أعرف ليش. قلت لهم حساسية في العين ما مشى، لأني ما أشيل سجاير معاي، يعني ما أشيل النظارة. اخترت النظارة، قلت ما عليه شو نسوي بعد. لين بعدين ما أدري كيف وافق، قال لي أوكي. هذا بعد نقاش طويل، قلنا ما عليه بنسمح بالنظارة. قال لا، نحن سايرين نجرب تجربة مختلفة ولا بد نكون قد التحدي. مرتين مفتش، ولا في الجمارك حتى شيء. هاي الشنطة كلها شيخ ما عندها تصوير. بس تفتش هاي قبل ما فتش يا شيخ. لا مو بالحين. تقص علي. تفتش هناك. وين هناك يعني؟ في القارب. ما عندي مشكلة والله. أي زيادة في البحر. ما عندي مشكلة شيخ. أوكي. والله ما عندي مشكلة. هذا الوحيد. ما نبغى تغيير في الكلام. شيخ شو لحظة بنحتاج في الجزيرة يا جماعة. شو بنحتاج؟ بنحتاج شاور، بنحتاج سرير. لا شاور ما قلت شاور، بس هذا في الليل كيف بتشوف، كيف بتسوي؟ شو تبغى تشوف الليل؟ ترقد في الليل. ما يعني انت بترقد في الليل، لكن المشكلة يعني قبل ما ترقد ما بتبني، ما بتسوي، ما بتهذا. ايه في شمس في السماء. الشمس في النهار، في الليل يكتب ابغى اقرا، انا عندي كتاب يبي اشيل الكتاب. وين طلع الكتاب شوف حبيبي طايح من سطح جزر الهواي، انت رايح تشتغل. انت اسكت رايح تكرف هناك. لو تعلم ما اعلم ايوه لبكيت كثيرا وما ضحكت ابدا. سيذكرني قومي إذا جد جدهم، وفي الليلة الظلماء يفتقد البدر. اي بدرو. ها استسلمت صراحة وخلص مع الفريق. عشاء الأخير الشيخ. عشاء الأخير ما علي بتعشون هناك، بس بنصيدكم إن شاء الله يا رب، إن شاء الله نتوفق والأمور تكون طيبة إن شاء الله، ونطلع بنتيجة جيدة إن شاء الله. طالعين في الليل، واصلين نهار ثاني يوم، راكبين سيارة ساعتين، عقب ساعة بالقارب للجزيرة، فواصلين تعبانين هلكانين. خطوط هالشوارع لما نوصل المكان، المسافات البعيدة، مش مسافة نص ساعة وتوصل، ساعة ساعتين، إرهاق يعني. إن شاء الله مقبلين على مغامرة جميلة ونستمتع فيها إن شاء الله، وأكيد كل مرة تكون تجربة مختلفة، وهالسنة بعد مختلفة. مرحلة تفتيش قبل الجزيرة. أدرك ماشي. ليه؟ تعال هذا يصور ونا. ايه والله انا شاكوي هذا والله. حق راشد كل شيء عادي الا الممنوع حقنا نحن. اكو شال وياه كاب. وشو عراسك انت؟ انا هذا كاب عادي، بس هو شال هاي مال الشمس. وها شو ماما الشمس اللي عراسك؟ لا هاي بس على الصبعه.
على بركة الله. بسم الله مجريها ومرساها. بنعيش على الجزيرة هذه اللي وراك. هاي الجزيرة اللي حدالنا يحرسونا من الناس، في صيادين في الليل يمرون يجيبون يوقفون في الجزيرة هاي ما يخلونها، يقولوا لهم هاي نباهم يتعذبون يعيشون رواحة مع الجزيرة لا تتقربون. نرتب امورنا الاداريه اول شيء، ونامن مستقبلنا خلال الايام اللي بنعيشها. الا ليله قاصين عليه وهي 4 ايام. اتوقع بينافخ وبيضارب عقب بيستسلم. لان وين بيصير؟ غصبا عنه. يا يسبح لهنا. نحن بالقارب خدنا 20 دقيقه. سباحه عادي 4 ساعات. يعني يتاقلم مع الوضع. وهذا صعب طبعا يتاقلم. هو ما يتاقلم مع اي وضع. اول شيء سويناه نصور، تعبنا نفسنا بالتصوير. حاولنا ان يعني نعتمد على نفسنا طبعا في الاشياء الثانيه. في البدايه طبعا واحد يخبرنا شو نقدر نسوي، وين نقدر نسير، شو نقدر نحصل. نصحنا بالناريل ونصحنا بنوع من البطاط او الفندال او شيء غريب يعني، ونوع من اوراق الشير اللي ممكن الواحد يمضغها او يستعملها في الاكل. وكذلك القباقيب، ممكن تحصل قباقيب في منطقه معينه. يلا ابو محمد. تفضل تفضل تفضل. بسم الله. يا سلام. شو الطعم؟ قرم. قرم تبغى؟ ان شاء الله بنستخدمها خلال الايام اللي بنقضيها هني، نصيد سمك ونوفر يعني غذائنا خلال الفتره هاي ان شاء الله. جينا على اساس ان بنبني ملجأنا بروحنا، لكن الجماعه مجهزين لنا هذا الكوخ. ف توافق لنا نبات فيها الكوخ؟ شو رايك انت؟ والله انت كريم ونحن نستاهل. لا ان شاء الله. الكوخ طبعا حدبان انه ومسوي مثل غطاء، لكن ارضيته كلها خشب ليحان صغيره كذي يم بعض، وشيء مرتفع وشيء نازل. والله بعيوني اشوف انواع عجيبه غريبه من الحشرات، يعني اللي شفته بعيوني 2 أم 44 يعني حشرتين، نمل انواع واشكال، عناكب كل عنكبوت شكبره. وين بترقد؟ كيف بترقد؟ وخشابه بعدها رايحه يعني، اي حركه يمكن تطيح على الارض. انت ليش الشيخ هلا الرجال بيعطينا خيمه، خلى على الاقل ناخذ الخيمه. لا ما نبغى لا خيمه ولا. انت جاي تبغى الراحه ولا تبغى تستمتع هنيك؟ ابو مرزوق الرجال ياس يشرح لنا هناك. فهمتوا؟ ايه اتفقنا قبل انه بنجلس فتره بسيطه يعني يوم واحد. حطيت يعني تفكيري انه في هاليوم مو مشكله اذا ضيعت ولا شيء، عارف ان اليوم الثاني بطلع. اتفقنا نقول له بس ليله، وكانت هالكلمه اصلا نتداولها قبل الرحله، الا ليله يعني. نحن عندنا بعض المفاجآت يعني تفضل اللي مرتبينها حق هالجزيره. وبصراحه مفاجأتين هي، واحده لك واحده لك انت. تضحك وايد. ذهبي لك انت مفاجاه. سوري. انا متوقع هذا الشيء طبعا، لان ما دام هذا الانسان موجود، انا مستشار الوالي. مستشار الوالي اكيد بتسوي لنا مشاكل.
تفضل الشيخ ابدا. انا متوقع لي كل شيء عادي يعني. انزين تبغي نبدا بك انت ولا نبدا بك؟ لا ابدا بي انا. انزين انت كأنك جايب شو اسمه؟ شو؟ فرشاة اسنان وياك؟ ايه. انزين انت فرش اسنانك عقب ما نقول لك شو تسوي. مسوي شيء بفرشاة الاسنان يعني؟ عادي، شو المشكله؟ والله ما بها، خلاص ما مشكله. انزين خلاص بس هاي مفاجاتي. هذه على قدك. بس انتم تتحملون الموضوع هذا؟ لا لان انتم بديتوا وانتم تتحملون. عادي، ما عندنا شيء. نحن اصلا جايين راس مالنا ثيابنا. زين ما علي. تفضل. شو بالنسبه لي؟ انت بس زحب صدرك ما تجيك كبخه قوي. لا المشكله لحظه شوي. خلينا نقول لك شيء. نحن في هالجزيره 4 أيام. زين يعني شو زين؟ اوكي زين. شوف الرياكشن. زين فاجئوا الجماعه انه بيقعدون 4 أيام. صعبه يعني كانت بالنسبه لي. قعدت اطالعهم بس ما قدرت اقول شيء. ما في رجع يعني اني ارجع سباحه. انا والله حضر الضابط. والله العظيم اني عارف كل شيء، والله يعرف كل شيء. احنا ما تعرف. هو بعد انا اعرف صراحه، انا اعرف. لحظه زين اثبت والله بايب تليفوني ترى. جيب تليفون هل شنو اقول هذا؟ لك ضرب مو مشكله بس بدون مسبب. لا لحظه هم يسوي مشاكل يطيح راسي انا والله كله والله بروح. لا تعالي اقول لك وين بتشرد يعني. لو بتمون اسبوع قال انا ما عندي مشكله بتم وياكم يعني. عقب بدا يستوعب ان ترى الوضع 4 أيام يعني. اي والله ما اقدر ايش فيك انت؟ ما امزح معك بكلم الشيخ والله ما اقدر الصراحه يعني. تزعلون بيزعل برايه ما برجع هناك بقعد وانت تخلصوا 3 أيام كنت تعالوا لي هناك. ما اقدر انا انسان مريض يا ريال اخذ مال كلها مال سكر اخذ. قلت الكلام هذا اول ما قلنا لك. هم يعرف يعني ما يعرف. لا اول ما قلنا لك ما تكلمت. ما كلمته ما قلت له انا قاعد 4 يوم أيام ياسين على البحر. الحين بعدين بينش بقعد وياه بقول لكم قدامه. انا اصلا مريض انت مش مريض. والعضلات هاي هذا خل عضلات مع عضلات. عندي كلى عندي هذا لازم اتعامل. تشوف كل يوم اخذ ما اشوف كل يوم اخذ حبوب حق شنو اخذهم يعني بس عشان ادور لي عرسه. لا ما ينفع يعني. انا ما اقدر استحمل صراحه. احتاج عاقل احتاج سكريات احتاج اكل زين مالك بنصيد. شلون تصيدون؟ لو فرضا تصيدون ان شاء الله حوت ما يستوي. ما اقدر اكون اريل. ها انا ناري يا عمي. مو حلو يعني انت تعطيني شيء تقول لي انا احسب حسابي في الشيء هذا اقدر ولا ما اقدر. يوم ونص ماشيها مو مشكله. بس هي الحين السفاري انت عرفت انه 5 أيام ومشيت عادي. سفاري مال الهاسكي ومشيت وياه. هناك غير. ايش غير بعد؟ بقول لك ليش؟ هناك في اكل نمشي ناكل. اذا اكل بتحصل اكل هنا. اي احصل اكل هنا. كل يسمونه النار ما ادري ايش عارف. انا ما اقدر 3 أيام. انتم المفروض تقولوا لي انا يمكن اذا انت بتيون يمكن ما اذا بتكذي ليش اخرب عليكم بقول خلاص. لا يعني ما بتي يعني؟ اي والله يعني لو قلنا لك ما بتي؟ ما بي 4 أيام اقعد انا ما بي. يعني من البدايه ليش ما يقولون لي؟ غلطتكم انتم. هاي مفاجأة. انا اقول لا تستعجل انت بتتأقلم والله بتتأقلم. هاي تقلم يا عمي شنو. عصفت بدون فايده. طلعت مشيت شوي ورجعت قلت خلاص نرضخ للامر الواقع بنستحمل وياهم شو نسوي يعني. حاولنا ندور على الاكل مثل الجوز هند ومحصلين ما يذع شير يقولون فندال. كلنا يا هو طعمه جميل جدا. فندال هذا شويه يعني ما قدرنا ناكله بطريقه عدله. كل واحد كل قطعه صغيره او ياكل ويرمي الباقي. لكن الواحد لازم يغصب نفسه على الاكل. توزيع الادوار كان ان في حد يروح يصيد، في حد يامن الخشب للاناره، في حد يصيد قباقيب. توفقنا يمكن شوي في القباقيب حصلنا 3. انا ما قدرت اكلهن انا كنت تعبان ورقت على طول. ذهبنا انا وابو احمد للبحر نحاول انه يعني نصيد اي نوع من السمك سواء كبيره او صغيره. فحاولنا مره ومرتين وثلاث ما حصلنا سمكه واحده يمكن طبعا ها كبرها. استغليناها عشان نصيد سمك من البحر لكن لا عندنا ميدار مثل الناس. معدات الصيد كانت جدا غير صالحه. الاشياء اللي اعطونا اياها حتى الشركه ممكن تساعدنا ابدا ما استفدنا منها.
ظلينا نحاول لين آخر لحظة، ما حد يأس الحمد لله. ابو راشد شو هالقرقور؟ قرقور من قصب ساق البامبو. السمكة. يوم الماي تيبس تدخل داخل وعقب تعلق هنا في الشبك. حلو. فنشوف، محاولة عسى ولعل يعني. ودعتك الله يا نظر عيني. حافظ الله. ما عندنا اي شيء، فما توفقنا في صيد السمك. وبعدين تعبنا، البحر يبغي له واحد يجلس بالساعه والساعتين والثلاث عشان يصيد. نطلع دقنا الشمس نرجع على طول. قمنا ناخذ الناريل من على الارض، الناريل اللي طايح من الشير تاخذه وتشرب الماء اللي فيه وتاكل اللحم اللي فيه، الثمره اللي فيه. عشان نوري ضوء لازم يكون عندنا شيء يعني أداة اشتعال. الأداة اللي أعطانا إياها الشخص اللي وصلنا ما كانت تشتغل، الظاهر كان فيها قطعة ناقصة، فاعتمدنا على الولاعة. الولاعة كانت شبه مفضية، فكنا أي شيء نلبقه لازم نحافظ على الضوء. عشان نلبق الضوء مرات تمر ساعة كاملة حتى ساعتين، لازم الواحد يكون ينبض الضوء، لأن نحن وصلنا الجزيرة، والظاهر الجزيرة قبل ما نوصل طبعا كان في أمطار، خشب كله خرسان. الرقاد مصيبة هناك، مأساة بمعنى الكلمة. تخيل أنت راقد في كوخ، هذا الكوخ مخبق من كل مكان. في حياتنا ما رقدنا مثل هالرقاد، يا ترقد على السيفة وتتقرص. فنفضل الكوخ الصغير على الأقل، يعني ها يمشي الحال. رقاد على الحطب، لا غطاء، لا وسادة، لا فراش، لا لحاف، راسك على الحطب. شباب شو العشاء؟ عشاك باقيب من صيدك يا ابو راشد. بس هو ترى من الصيد. من الطبخ. صباح الخير شيخ. اهلا وسهلا. شو الانطباع في اليوم الثاني؟ والله كل حد واعي وفي صداع من قل الاكل، لكن الحمد لله ريوقنا نارين. شو تسوي يا محمد؟ واليوم الثاني كذلك تعبنا بصراحة كلنا بدون استثناء. طبعا محمد مرزوق مزاجه خايس، ما نقدر يعني نكلمه، بطنه خالي فمستحيل واحد يتفاهم معاه. محمد خلف انسان اكول يحب الاكل. اول شيء فكر فيه قال انا يوعان مو بتعبان، لكن كلنا حسينا بيوع، كلنا حسينا بتعب. نمشي على الجزيرة نحاول ندور حطب، أكل، شيء من الأشياء اللي يرميها البحر على الشاطئ، نشيل اللي نقدر عليه ونحاول نستفيد منه. ولكن يعني كل واحد له قدرة تحمل معينة. مالك بارض تصور، مالك بارض تمشي، مالك بارض تسوي أي شيء. أنا اضطريت أني صراحة يعني أهرب للضرورة. اللي يحب الأكل يهرب أكل، ومنو عندنا يحب الأكل نحن غير محمد خلف. من خلال كوب على شكل عدسة، مهرب تمر، كتكات، حب شمسي، لو كان يقدر كان هرب عيش ولحم. لما صار التفتيش حصلوا عندي مثل الحاف، وانا بالعماله حاطينه بطريقه بحيث ان يكتشفونه بشكل سريع على اساس اخبي على الشيء الثاني يعني، وبالفعل اكتشفوه وشلوا عني. لكن لما قال هذه عدسه
والعدسات عادي، رجع العدسة مكانها. قلت الحمد لله نجحت التجربة. هرب ولكن ما استفاد من التهريب. قلت للشيخ أنا جايب هذا وياي. يوم شافه اتفاجأ وعصب، قال أنا والله العظيم ما أكل شيء. طبعا أنا توهقت، إذا قائد الرحلة ما أكل يفترض أنت ما تأكل. أول شيء سواه محمد مرزوق أنه كل اللي حصله. قصة طويلة هي، ولكن المهم اني حصلت شيء قدرت اكله. يعني نحن ماسكين محمد ونبغي نعاقبه، ومحمد مرزوق قال بخلص اكلي وبيكم اكمل وياكم العقاب. أوقعوا علي العقاب. بس بعدين خشوا عني، تميت ادور لقيت عدسات ثانية زي ما بجعتهم. جزيرة وايد متعبة، وايد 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 متعبة. الجوع والتعب مع بعض وقل الرقاد هذا كله اثر فينا. ارهاق يعني جدا تعب. الكل كان يبغى يطلع من الجزيره، مو على الكل يعني. طبعا في الليله الثانيه ما قدرت اكمل. طبعا ما قدرنا نكمل 3 أيام لسبب واحد، بدال 3 أيام صارت يومين. السبب راشد الكوس. اللحظات الأخيرة اللي فعلا حسيت فيها هي بعد رجوعنا من رحلة الصيد بالقارب الخشبي. حسيت أن أنا جسمي بدأ ما يشيل نفسه. يعني راشد تعب ومرض، ما أدري شو ماكل. ربنا لك الحمد. قلت مسكين زين بنرجع يعني. يمرض الحين شوي ويتعب، لكن نطلع من الجزيرة، من هذه الجزيرة الشؤم. حسيت أنهم يقولون إن شاء الله ما يطيب لين ما نرجع يعني. أكثر 2 فرحوا لمرض راشد، محمد خلف ومحمد مرزوق، لأن شافوها فرصة للهروب من الجزيرة. والمفروض يروح الشيخ وياه ويعالجه ويرجعه. قلت له بس راشد ما يستوي يسير بروحه لأنه مريض. قال أكيد ما بنخلي راشد بروحه. بعد خفت أن يقول ممكن راشد ومحمد مرزوق يسيرون وأنا وأبو أحمد نتم. أول سؤال سألني إياه، بيسير روحه ولا حد بيسير وياه؟ عشان هو يطلع وياه إذا كانت عنده فرصة. محمد مرزوق طبعا يسوي نفسه يكون ينب راشد ويداريه ويعني يحاول يساعده. في حياته ما سأل عن راشد الكوس، قام يهتم براشد الكوس ولا أبو محمد وتبى شيء يسيب الماي. وبالفعل ما قدرنا نخلي راشد يطلع بنفسه، لازم كنا نطلع كلنا معاه. بدأوا الشباب باتصالات الطوارئ. اضطرينا أن نتصل بالشخص اللي على الجزيرة الثانية عشان يتصل بالجزيرة الرئيسية ويطلبوا لنا قارب يشلنا يودينا المدينة اللي ما فيها لا مستشفى ولا عيادة مثل الناس، عشان نركب السيارة ونسير 2 ساعتين إلى المدينة الرئيسية اللي ممكن إذا احتجنا نسير لدكتور أو للمستشفى. لما جاء القارب كان أول واحد قدام في القارب على أساس إنه يروح. محمد مرزوق أول واحد راكب القارب وناس ربعه كلهم. من الفرحة اني برجع. لو ما صار هالظرف ما ندري إذا كنا بنكمل اليوم الثالث ولا لا، لكن هذا كان سبب لخروجنا من هالجزيرة. بعد عناء الجزيرة قضينا باقي رحلتنا في فيلا مريحة وسط غابات بالي الأندونيسية اللي ما كانت تخلو من لصوص الطعام. نعوضكم براشد عقب الجزيرة. اليوم بسوي لكم صالون الدياي. ما كان الجزء الثاني من رحلتنا خالي من المغامرات، لأن قررنا صعود جبل بركاني في الليل عشان نوصل القمة مع شروق الشمس. شباب مستعدين؟ يلا نستعجل عشان نلحق الشروق فوق إن شاء الله.
ويا الفجر تقريبا وصلنا القمة وبدينا التصوير والاستمتاع بمناظر الشروق. بس لصوص الطعام كانوا ولنا بالمرصاد وما خلونا نستمتع بلحظات الشروق. وفي بالي زرنا بعد المنتجعات اللي تتميز مناظرها الجميلة، وجربنا رحلة الرافتنج في الأنهار المدفقة بين الصخور. هذه بعض اللقطات الظريفة والطبيعية اللي صورتها كاميرات الشباب. مشكورين ونشوفكم في رحلات قادمة مع مغامرات جديدة. مع السلامة. راشد محمد يلا في السيارة كلنا انت كلهم في السيارة. شوف هاي كلهم تريون. مولاي أتريد شيئا آخر؟ تبغى ماي؟ في الشنطة عندي. هذه ماي. هات 500 درهم. يا زلمة هالمشي. هات 500 درهم بعطيك دبة ماي. 500 درهم دبة ماي، انزل زحف احسن لي.